أعزائي المشاهدين، سلام الرب ليكن مع الجميع. في البدء نسأل الرب يسوع المسيح أن يحفظكم وأن يرعاكم تحت أجنحة رحمته ويشملكم برعايته، ويفرحنا أن نكون معكم في حلقة جديدة من برنامج طريق النور، والذي يأتيكم عن طريق إرسالية نور من الشرق. حلقتنا اليوم ستكون تحت عنوان معمودية الأطفال الصغار. أحبائي، المعمودية تعطى ليس فقط لمحو الخطايا الشخصية، بل لمحو الخطيئة الأصلية التي يحملها الصغير والكبير. ويظهر لنا من كلام بطرس الرسول في الآيات التالية من الفصل الثاني من أعمال الرسل، حيث يقول: لأن الموعد هو لكم ولأبنائكم، يقصد للكبار والصغار، ولكل الذين على بعد، كل من يدعوه الرب إلهنا. سطر 39. وقال: تخلصوا أيها الكبار من هذا الجيل المعوج. السطر 40. فالذين قبلوا كلامه اعتمدوا. أكيد إنهم لم يكونوا كلهم أبناء 30 سنة وما فوق، فانضم في ذلك اليوم نحو 3000 نفس. السطر 41. أحبائي، هل كانت 3000 نفس كلها مكونة من بالغين، وكلها من رجال من دون نساء ولا أطفال؟ ألم يكن هناك أطفال رضع محمولون على أكتافهم؟ على أي حال، لا يجوز لأحد أن يستشهد بنص من الكتاب المقدس لينسف نصوصا أخرى. ومعمودية الأطفال ستظهر لنا جليا من خلال معموديات 5 عائلات مع أقاربهما، وهذه مذكورة في العهد الجديد. يدعي بعضهم مع الأسف الشديد إنه يجب تعميد الكبار فقط، وهم معتمدين على كلامهم هذا من خلال إنجيل مرقس الإصحاح 16 السطر 16، حيث يقول: من آمن واعتمد يخلص، ومن لم يؤمن يدان. أو يقولون إن المسيح اعتمد كبيرا بالسن. كون الإيمان ضروريا للكبير من اليهود والوثنيين قبل العماد أمر معقول ومحتوم ولا ينكره أحد، وهذه الآية تنطبق على الكبار فقط، ولم تتعرض وتتدخل في موضوع عماد الصغار. فللصغار نورد ما يذكره يوحنا في الفصل 3 من السطر 5، حيث يقول: إن لم يولد أحد. وهذه الكلمة تشمل الكبير والصغير ولا تذكر سنا ما. فيقول: إن لم يولد أحد من الماء والروح فلا يقدر أن يدخل ملكوت الله. واعتمدت بيوت بأكملها. بل في بعض المناسبات
عمد الرسل جميع الحاضرين بعد أن حل عليهم الروح القدس، ولدينا آيات تثبت معمودية عائلات بكامل أفرادها، وهذه هي المرحلة التي يغفلها الإخوتنا الرافضون لمعمودية الأطفال، بعد أن كان العبري أو الوثني يتعلم ويؤمن ويعمد. ما كان ليتعمد وحده، بل كانت مياه المعمودية المقدسة تسيل على وجوه أفراد أسرته بأسرها. وإذا ألقينا نظرة سريعة في كتاب العهد الجديد لوجدنا 5 عائلات نالت المعمودية بكامل أفرادها كبارا وصغارا. قائد 100 مذكورة في أعمال الرسل الإصحاح 10 السطر 44. ليديا بائعة الأرجوان، أعمال الرسل أصحاح 16 من السطر 14. السجان الذي كان مسؤولا عن بولس ورفيقه سيلا، أعمال الرسل الإصحاح 16 من السطر 32. إيمان رئيس المجمع وأهل بيته، أعمال الرسل الإصحاح 18 من السطر 8. وأخيرا أسرة اسطفانا الأولى، الرسالة الأولى إلى الكورنثيين الإصحاح 1 من السطر 16. ولا بد من أن هناك أطفال في كل تلك العائلات. أعزائي، يشهد كتاب أعمال الرسل وسائر العهد الجديد إن الرسل وتلاميذهم وخلفائهم المباشرين عمدوا لا عائلات فقط، بل حشودا من الناس قدرت بالآلاف والمئات والعشرات. يقول في الكتاب المقدس: الذين قبلوا كلام بطرس اعتمدوا، فانضم في ذلك اليوم نحو 3000 نفس. أعمال الرسل الإصحاح 2 السطر 41. راجع أيضا الإصحاح 18 والسطر 8، وأيضا الإصحاح 8 السطر 14. وهكذا يثبت من النصوص الكتابية مبدأ معمودية العائلات ومعمودية الجماهير، الذي يفتح الباب رحبا أمام المعمودية الأطفال والقاصرين. أما الآيات التي تؤيد معمودية الأطفال فهي دعوات الرب يسوع المتكررة أن يدع التلاميذ الأطفال يأتون إليه ولا يمنعونهم، لأن لمثل هؤلاء الأطفال ملكوت السماوات. إن ممارسة تعميد الأطفال في القرن اللاحق للعصر الرسولي مشهود لها كثيرا. مثلا يكتب أوريجانيس ويقول إن الكنيسة تقلدت من الرسل أن تمنح المعمودية للأطفال أيضا. والقديس إيريناوس الذي هو تلميذ القديس بوليكاربوس تلميذ يوحنا الحبيب يقول إن الأطفال عمدوا شرقا وغربا. وفي كتاب التقليد الرسولي نقرأ إن معمودية الأطفال في روما
روما كانت ظاهرة مألوفة في القرن الثالث، حيث عند صياح الديك يدنو طالب العماد من المياه ويعمد الأطفال أولا. وفي شمال إفريقيا أيام القديس كبريانوس القرطاجي كان المسيحيون يقولون بضرورة منح المعمودية في اليوم الثامن لولادة الطفل أو قبل ذلك. ويشهد القديس يوحنا ذهبي الفم إن معمودية الأطفال كانت نظاما شائعا. وإذا كان هناك تباين في الأفكار واختلاف في الآراء، فإنه لم يكن في شأن قبول معمودية الصغار أو رفضها، بل في السن الذي يجب أن تمنح فيها. أما في القرن الخامس فقد كتب البابا أنوشنوسيوس الأول ويقول: من الحماقة أن نعلم أن الأطفال يقدرون أن يرثوا الحياة الأبدية بغير المعمودية. من الحماقة. ولا يخفى على أحد أن المعمودية لكي تكون مسيحية يجب أن تكون باسم يسوع المسيح، أي بصريح العبارة باسم الأب والابن والروح القدس. ومن غير ذلك ستكون فقط تخطيصا تعود إلى العهد القديم، وستشبه بذلك معمودية يوحنا المعمدان والأسينيين وغيرهم. أحبائي، كانت معمودية يوحنا بالماء مقصورة فقط على البالغين الخاطئين التائبين الذين كانوا يبقون يهودا، ولكن المسيح أتى بمعمودية جديدة وصف بعض من ملامحها لرجل عالم من اليهود اسمه نيقوديموس، والذي اعتراه الذهول لما سمع: إن كان أحد لا يولد من فوق فإنه لا يقدر أن يرى ملكوت الله. الحق الحق أقول لك، إن لم يولد أحد من الماء والروح لا يقدر أن يدخل ملكوت الله. فالمولود من الجسد إنما هو جسد، أي هو فقط جسد، والمولود من الروح هو روح، مع كونه جسدا بالولادة الجسدية أيضا. الحديث كله عن الميلاد الأول والثاني، ولا تحديد فيه للعمر. إن لم يولد أحد من الماء والروح، إن لم يولد أحد من فوق. وهنا إن المولود يمكن أن يكون ابن ساعة أو ابن شهر أو سنة، كما يمكن أن يكون ابن 30 عاما. فكلام السيد المسيح يشمل الكل من أبناء المؤمنين. لا تعجب إن قلت لك يجب أن تولد من فوق، أي إنه لا يذكر العمر المناسب. يشرح القديس بولس الرسول للمسيحيين الأولين أنهم بالمعمودية بعد أن كان أناس منهم أنجاسا أصبحوا مقدسين، حيث يقول: اغتسلتم وتقدستم وتبررتم باسم الرب يسوع وبروح إلهنا.
الرسالة الأولى إلى كورنثوس الإصحاح 6 من السطر 11. فهو يدعوهم قديسين في جماهيرهم من كبير وصغير، اغتسلتم أي تعمدتم. وفي رسالته إلى أفسس الإصحاح 5 من السطر 26 يقول: أسلم يسوع نفسه لأجل الكنيسة لكي يقدسها مطهرا إياها بغسل الماء بالكلمة. الإشارة هنا أحبائي واضحة إلى المعمودية، الماء والكلام الذي يرافقه. وهنا نلاحظ أن الكنيسة بأجمعها هي المغسولة مما يشمل الكبار والصغار. ولا بد أن للأطفال مكانة خصوصية في قلب المسيح القائل: دعوا الأطفال يأتون إلي ولا تمنعوهم. وأما في رسالته إلى تيتوس الإصحاح 3 من السطر 5 حول الميلاد الثاني والتجديد بروح القدس يقول: إن الله يريد خلاص جميع الناس، جميع الناس أي لا يستثني الصغار. ويقول إن الله خلصنا بغسل الميلاد الثاني والتجديد بروح القدس الذي سكبه بغنى علينا يسوع المسيح مخلصنا، حتى إذا تبررنا بنعمته نصير ورثة حسب رجاء الحياة الأبدية. هكذا إذن أن المشروع الخلاصي يشمل جميع الناس كبارا وصغارا. رسالة الرسول بولس الأولى إلى تيموثاوس الإصحاح 2 السطر 4. ويتم الخلاص للإنسان في التجديد بالماء والروح. وأن لهجة بولس لا تتضمن أي تحديد للعمر للمخلصين. وإذا قال قائل إنه يرفض معمودية الأطفال بذريعة إنهم غير قادرين بعد على الإيمان شخصيا، فأقول لهم: وعندما لا يكون الوريث راشدا ناضجا يضع المجتمع عليه وصيا، والوصي في المعمودية هو العراف أو الأشبين. في قضية الوارث القاصر أرجو من المستمعين أن يراجعوا رسالة الرسول بولس إلى غلاطية الإصحاح 4 السطر 1 والثاني. أحبائي، يعلمنا تاريخ الكنيسة الشرقية أن المسيحيين تعودوا لا تعميد أطفالهم فحسب، بل منحهم في الوقت نفسه الميرون المقدس والقربان الأقدس. ويرى بعض المؤمنين أن كلمات الرب دعوا الأطفال يأتون إلي ولا تمنعوهم هي أيضا استقبال الأطفال إلى المائدة المقدسة، أي مناولتهم القربان المقدس. ومن الأسباب الوجيهة الأخرى التي جعلت الكنيسة تتسرع في منح الأطفال المعمودية خوفها أن توافيهم المنية قبل أن يولدوا ثانية من عمل الماء والروح. إن رفض المسيح تعميد أطفاله يعني أنه يشك في صحة دينه أو في مقدرته
على تربية أطفاله حسب دينه. والمعمودية نعمة فيها نيل للروح القدس وغسل الميلاد الثاني وغيرها من النعم. هذا هو إيمان الكنائس الرسولية جمعاء، نؤمن بمعمودية واحدة. وهل الولادة الطبيعية تعاد؟ كذلك الكتاب المقدس يؤكد أن المعمودية نفسها هي الميلاد الثاني الروحي. يقول: الحق الحق أقول لكم إن لم يولد أحد من الماء والروح فلا يقدر الله. تقرؤونها أعزائي في إنجيل يوحنا الإصحاح 3 السطر 5. فميلاد المعمودية هو الميلاد الثاني، فإن أعيد أصبح ميلادا ثالثا، وهذا لم يرد قط في الكتاب المقدس. ختاما أحبائي، إذا قيل لك لم يذكر في الكتاب المقدس عن تعميد الأطفال الصغار، فقل لهم: وأيضا لم يذكر أن لا يعمد الأطفال الصغار. أحبائي، بركة الرب يسوع المسيح تحل على الجميع ولتنير طريق كل مؤمن بالإيمان والمعرفة الصحيحة. آمين.